الكاريكاتور، تفضل شوف قل لي شنو رايك. اني سمحت سيدي التصوير عمل لك الكاريكاتور، الله يسامحك. الله، هذه ابشع صوره حطني فيها انا. انيس، تقريبا من الاسماء اللي قاعدة تبرز في عالم الكاريكاتير في تونس. نعرفوا اللي وليت فما تقريبا مدارس، وليت فما اسماء، وانت واحد منهم اللي خطفت الاضواء. كيفاش بدات التجربه، خصوصا انه نعرفوا اللي انت ما قريتش عصامي التكوين في الكاريكاتير على الاقل؟ oui. كما قلت من الاول، انا ما قريتش كاريكاتير، اما كانت يعني موهبة عندي من انا صغير. ما كنت في بالي اللي اسمها déjà caricature. كنت نصور دارنا والضياف اللي يجيونا والعباد الكل والجيران والعباد الكل، donc نلقى روحي نصور يعني من غير ما نشعر في l'entourage نتاعنا. قبل الثورة صورت، mais دارنا ولا بابا ولا امي يقطعوا لي تصور اللي نصورهم، خاصة كي نصور زين العابدين كيفاش pirate ونعمل له الحوايج نتاع ال pirate وكل، ما كانوش يخليوها، ديما فيسع يقطعوها ورد بالك وفك علينا وتحب تجيب لنا البلاي وكل شيء. donc وليت ما عادش نحب نصور حاجات هكا عاديه، خاطر قبل ما كناش نسمعوا بحتى شيء يصير. يعني تويكا ولا في جمعه تسمع زوز ثلاثة احداث يصيروا، ساعات اربع احداث فرد نهار. donc وليت ساعات ندخل بعضي باش نصور هذيا نتاع النهار هذايا شنو صار. كاريكاتير بالنسبة للناس اللي تصورهم، سواء سياسيين او فنانين، واللي هما اكثر اللي تخدم عليهم انت في ال profil نتاعك، يتقلقوا، ما تعجبهمش تصور، والا لا تعجبهم بالعكس؟ شو les hommes politiques اللي صورتهم ما نعرفش الاراء نتاعهم، يعني كان فماش اتصالات بيناتكم؟ ما هزوش تليفون؟ لا، عندهم رحابة صدر ذوما. لا لا لا، السياسيين ما صارت حتى شيء، ما فما حتى contact بيناتهم، donc ما نعرفهمش شخصيا. اللي نسمع عليهم واللي نعمل recherche قبل ما نصورهم على الفيسبوك ولا على الانترنت ولا حتى في التلفز، كي نصورهم يعني ما عنديش رد الفعل من عندهم هما. اما الفنانين، puisque نشوفهم كل يوم في راديو IFM هنا وقت اللي يجيو مع معز تومي في عزوزه شو، وقت اللي نصورهم نشوف ردة الفعل نتاعهم. شكون اكثر واحد ما عجبتوش روحه وقت اللي صورته في الكاريكاتير؟ نرفز. ممكن نجاة عطيه. نجاة عطية ما عجبتهاش كاريكاتير اللي عملتها، وصورتها ثلاثة مرات. وما رضاتش. peut-être انا ما صورتهاش بالقدا، peut-être هي ما عجبتهاش روحها ككاريكاتير، ما نعرفش. كالعادة احنا كل ملح ما يغيب على طعام، ال caricaturiste نتاع IFM يصور الضيوف نتاعنا بالطريقة اللي هو يتصورها وبالطريقه اللي هو يتخيل. هذه الكاريكاتير نتاع لطيفة العرفاوي حاضره في استوديو كافي شانتا. شنو ال commentaire نتاعك؟ تقتل والله العظيم، مش مجامله، يعطيك الصحه. هكا جوك العربي. عامل جو الكافي شانتا d'abord وعامل ما انت مش مخلي حد، بارك الله، مصور الناس. وين كنت قاعد؟ وين كنت قاعد؟ كان غادي في التركينه. ما شفتكش. ويمكن من les caricatures اللي فعلا اكثر حاجة تشبه لي vraiment، والفرقة محليها اللي كانوا موجودين والذكرى وال l'ambiance نتاع استوديو. voilà، حلو برشا برشا برشا. يعطيك الصحه. انا ديما هكاك، ديما يريدني مشرول يعني. شكون الاكثر واحد عجبته روحه وقت اللي صورته في الكاريكاتير؟ اكثر واحد عجبته روحه لطفي بوشناق. لطفي بوشناق شيخ عليها الكاريكاتير، قال يا الكاريكاتير هذه على راسي. على راسي كما مكتوبة، كما ما كتبت له انت. فما تواصل مع المجلات، مع الجرايد في تونس، يطلبوا منك حاجات ولا لا؟ لا، المجلات في تونس قلت، ما عادش فما برشا مجلات في تونس، مش كما قبل. يعني نحكي المجلات نتاع الصغار. انا كانت عندي تجربه مع مجلة قبل نتاع صغار، عملت معها عام وفي يعني ما عادش نصور معهم على خاطر ما صاروا يعني سوء تفاهم ما بيناتي وبيناتهم، donc وانا يعني نتسمى نصور les bandes dessinées. انيس، جمهورك اكثر من تلقى راحتك وانت ترسم وتلقى راحتك في التفاعل مع الاطفال ولا مع الكبار في العمر؟ مع الاطفال اكثر. علاش؟ شنو اللي تلقى في الطفل في الكاريكاتير نتاع الطفل غير اللي تلقاها في الكبار في العمر؟ الطفل صغير ساعة كي تعطيه، كي تبدا تصور déjà يبدا لاهي بيك وعينيه محلولة ومنبهر ويقول يا محليها، يا كيفاش عملتها هذيا. الراجل الكبير يبدا يغزر، خاصة وقت اللي تصوره هو كاريكاتير، يغزر يقول لك شنو باش يخرجني تويكا، شنو باش يعمل، يبدا مفجوع وماخذ احتياطاته ويقول لك كيفاش فانا صورة باش يخرجني ال caricaturiste هذا. يبداو خايفين الكبار. وخاصة النساء كي تصورهم كاريكاتير يقول لك يا لطيف. يا لطيف، كيفاش باش تخرجني عزوزه ولا بعد 40 سنة باش تخرجني. كما عودنا les invités نتاعنا اليوم، قال لك وختامها مسك، الكاريكاتير نتاع انيس المحرزي. يعطيك الصحة انيس، وها عمل لي caricature. bon، انا يظهر لي بدع بيا في الكاريكاتير. تفضل سي زياد وقول لي شنو ال commentaire نتاعك. ترجع لي معز. امنيتي الاولانية والاخرانيه تكون عندي يعني مجلة شخصية نتاعي انا، نحط فيها les caricatures نتاعي ولا جريده، على خاطر ما نشوفوش في حتى جريدة فيها كلها كاريكاتور، نشوفوا كان في quelques caricatures في اقلية الجرايد والصحف اللي موجوده. تابعوني ديما ديما، نخرج في الجمعة ثلاثة اربع كاريكاتورات على ال page نتاعي anis.mart، وزاد في ال page نتاع الفيسبوك نتاع راديو IFM اللي نخدم فيها توا. كل يوم تلقاو مع ماضي ساعة ونص كاريكاتير جديدة مع فنان جديد. Sinon اقعدوا ديما تفرجوا في les caricatures باش نقعدوا ديما موجودين.